احتاجينا والله اذا لكم الحسنة اللي جابتها غادي باسل. ما تبقاش شوف، ما تبقاش تقولي معايا. نهار مشينا نجيبو الحلوانات درناها في الطيس، داكشي علاش حيت شوف درتها الحلوة. ماني كنقواها الله الحمد. يلا اخوتي دابا نديرو التصويره باش ندخلو الحمام تاع السير. يلا عطيني يوسف تصور لك حليم. عطيني يوسف تصور. خديجة عري الطاوه. الطاولة. شوف المشاهدين، شوف تبارك الله. عندنا والله يعطيكم الصحة. حنا وياك كتحبسك على الحبيبة. باينة باينة تاع عمي. انتم ولا الخير. هكا حبيبه صوريني. جمعوا هزوا طاوه مريم وسامي راكم الصبح ثقيلة. وهنا غنعرف عاد خوتي الصحاحات ولا والو. صحيحه ولكن مرحبا المشاهدين. شوف مرحبا بكم. هذه كنهدي لكم. حليها حليها. مكية. حيد الرطاية كلها شدوا من جهة صافي. شدي شديد اخرى انت. صوريني وانا شاده الكاش. فوطات. عمتي واو على التصويره كي غطلع. انت صوريني. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ كنشكركم جميع جزيل الشكر المشاهدين ديال اختي سميرة، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واليوم جيتكم ان شاء الله نطلبكم ضيف الله، بغيت ندير قناة وكنتمنى من خوتي وخواتاتي كل اللي كيشاهدني مع اختي سميرة يدخل عندي ويزوروني ان شاء الله يا ربي. لا نعيمه ان شاء الله يا ربي. حليمة حليمة ان شاء الله. حليمة تريبوتور. حليمة تريبوتور ان شاء الله يا ربي. يا ربي يا خويا ولا يخطيكم. نتمنى عليها الله يكرمكم يا ربي. راه شوفوا والله الا تبغى اللي مسكينه لا والي لا تالي لا ولي ما لابي. الله يرحم من عندنا مسكين وامنا ما يتقدي ومسكينه عندها الله يرحمها ويجزي عليها الرحمة والحمد لله من امه سيدنا محمد اخوتي. ونتمنى مسكينه راه كاع اللي تما غتخدم. نتمنىكم البارطاج تطلعوا على هذه القناة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نكونوا خضروا تضربوا على قلوبكم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يكون عند حسن ظنكم. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم والله ينور طريقكم يا ربي والنجاح ليكم ولوليداتكم. شكرا. انا في الكوزينة ديال خديجة. الكوزينة ديال خديجة وناديه. تبارك الله على جميع المشاهدين. وراه عاد وقيله دابا كيخدم ولا؟ متأكدة؟ ما كيصور دابا عاد كيصور. ما كيصور مازال دابا الكاميرا. منين كتبدا؟ من تما كتجيب الكاميرا. ما هذيك تحبس. تحبس. مرحبا بكم. خنصور. صحاب اليوتيوب هادو واخا نشوف لكم. انت باش تصورك. الله يرضي عليك. انا قلت لك غنجي لعندك لتما. اجي لتما ودابا ما تصورش. الله يرضي عليك ما تصورينيش. لا ما نصورش. عيط عليا البارح وقالت لي تصور. شكون؟ لا لا ما نصورش. شكون دار داكشي تما؟ مرحبا. دابا غنولي. لا صافي سير انا نكمل. واللي شاهينه قلت لهم بغا شي حاجة يسمح لي. شاهينه يسمح لي. الله يحفظكم وينجيكم. هكذا تمزح. ومرحبا بكم هذا الفطور. ما رايحة. لا لا. هيدي. عيالات الحرة تقولوا عيالات ما مقادين. عندك يلا. عيالات. انا صورت انا دخلت. انا صورت. هذاك عاد انا نجيك. عاودي صدقيها يا سيري دابا سيري دابا. هيدا البنات. هيدا يا سيدي. زيد اخويا زيد زيد زيد. كحزانه. عندك النوبة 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 الاول الاول الثاني الثاني. شفتينا بالقلب والسير الراجل السيمو راه الفرصة مع الفورمات خاطري عجبتكم. السيمو شوف اختي انا على حسب انتم معايا زوين معكم زوين انتم خايفين. السيمو شنو كنسيتي عجبتك الفورمات خايفين شي ولا نخدم مع اللوينه. لا لا شوف عيطوا للرجال. ناديه ناديه انا شو بغيت ندوزها. قالت لي لا انا عندك تقول انا احنا بقينا الفورمات. طلع جاي انت خويا السيمو واش يطلع لي في هذا العقل. ها الموتور مادموزيل الجبل الموتور عندك بزاف. حسيت بالروايد ديال خويا. اسمعي شوف اخويا شحال العائلة كانت عندك هنايا. ناديه قولوا لهم على البلايص اللي باقيين. خديجة خديجة على هاد البلايص. فين البلاصة؟ ديك البلاصة الفوق ديك البوله ديك البوله الفوق. تسامحي معايا انت لا هذيك الايام. اخويا سيمو اخويا سيمو وهذه ما عجبتك زدها زواغه حيت فمها طايح. هذيك فايت شايفه كيفاش لا عندهم السراجم بحال دابا على غدايرك غنمشي نركب لكم خديجة. على غدايرك غنمشي السيمو ماشي خديجة. السيمو هذا السيمو وهذه يا ولاد غزاله السيمو نسى راسو. شوفي معاهم ديال الدراري الزبالة. خديجة عينك باش تجيو بلا ما نتعايا. خديجة البلايص بغاو تجيو الناس. خلي دير معايا زوين عارفه صافي. خلي تعيا ناديه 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 شوفي تعواج قمومه بلايص. انا انت اختي غليظة بزاف. ها واحد غزاله منك سخوطه. هذا عجبتني. انا شوفي معايا شوفي معايا لا تعجبتيني. شوفي تعجبتيني وجهك طاح تبارك الله. انا نبوسك اخي سيمو. كتبوسي على الحديدة. هذوك الدراري قلعت تديهم معاك القهوة. اجي نقول لكم واش ما عندكمش رجالكم؟ ما عندكمش الله عين جو غيدقدقوك. اويلي خليني معايا جلدك. شوفي كون كانوا رجال ما تقعدوش تملغوا معايا. ها المعقول. ما كايناش مراتو هنا. مشات. خلينا ندخل معاك. كنعرف مرتهم حيت متبع ديالو انا هذا. شدكش. صباح الخير المشاهدين، دايرين لاباس عليكم؟ اخباركم مزيانين؟ تفضلوا تفطروا معنا، مرحبا بكم. بكم. زيدوا انا غنديرها بكم حتى لعاد الغدا. لا سير. اجي الله بارك حنا كما كتشوفوا خوتي حنا مجموعين مع هاد الحباب. وقفتها مسكينه هضره خيتي هاد المرا غزاله تبارك الله، دخلت في القلوب كاملين والله الا دخلت في القلوب كاملين. ياك ياك غير كتضحك تبارك الله، هما غير محلول. لا والله شوف انا كيعجبني العيالات اللي كيكونوا تبارك الله حادقات، كيعولوا على دراعهم وما كيعولوش على شي حاجة اخرى. اقسم بالله انا كنأيدهم وتبارك الله عليهم والله. القصد انا كنت كنقول لهم ملي كيكتبوا لي في التعاليق كيقولوا لي المراة مكافحة، كنقول لهم شي ديك الكلمة راه كتدخل ليا في الروح ديالي في القلب ديالي بلا كتحسوا بيا. انا ملي كنشوف شي وملي كنشوف شي مرا حتى هي بحالي يعني كضرب تماره وكتعدل كتفرحي والله القسم الا كنفرح كنقول الحمد لله اللهم لك الحمد. اختي هذه هي الدنيا الحمد لله. كتكبر الدراري وكتوقفوا معاهم، هذيك راها تكون هذيك راها عندها قصر في الجنة. والله القسم اختي هي. ايوا الحمد لله اللهم لك الحمد، كنحمد الله وكنشكرو على كل شيء. امين. كتكون شريفه كتشرف المغرب وكتشرف كل شيء. بحال البارح ملي كانت كتهضر عرفتي قطعت لي قلبي، حسيت بداكشي ديالها، حسيت به بان حنا دزنا ديك المرحلة، دزنا فيها ومازالين دايزين ومازالين غاديين. والله الا مازال ما ساليناش كاع. الله يقوي الخير والله يزيد هاد الدار، الله يزيدها امين يا رب العالمين. هاد الدار نطلب الله تعالى الله يزيدها من فضله يا ربي يا رب. وهاد العائلة بحال الزاوية، اللي داخل ياكل خارج ياكل، اللي جا تبارك الله من قلبي. شوف انا نعيمه، انا نعيمه شحال من زمان بلا يوتيوب، من زمان بلا يوتيوب، اقسم بالله الا كان من القليل وتجي جيعانه تخرجي شبعانه، راه بدون نفاق قسما بالله. راه باينة الدار الله يخلف عمرها ما تخلف. ايوا خليكم تفطروا الناس يا اخوتي، الله يعاونكم اخوتي. راه خديجة فين كتصاوب كتغسل. انا نضربوا لك الفيديو. علاش؟ انا دابا راني عند خديجة وعند. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ياكم على خير. انا اليوم راني عند خديجة واختها ناديه في البادية، جيت عند لاله يمنى مريضه عليكم، جيت لابس لابا، خرجت من الطبيب. لاله يمنى بنت عمي خديجة العائلة ديالي. كنتمنى خوتي ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم وتساعدوني وتساندوني. الله يسعدكم يا ربي في الدنيا والاخرة، الله يحفظكم.